كان اجتماع اليوم مع المكتب، مع l'entraîneur. في نظرك انت شنو هي الخلاصة اللي غادا تكون مور هذا الاجتماع هذا؟ الخلاصة اللي غتكون هي علاش هاد les trois résultats كانوا تابعين وعلاش ما ماركاوش كاع. دابا المشكل انك ما ماركيتيش trois matchs، فهمتي؟ واخا هو تا le jeu ما كيبان لك انه ما كيديفلوبيش le jeu، ما كيبانش لك كاين شي حاجة جاية في الطريق في الراجا، حتى les outils اللي عنده تبدلوا، فهمتي؟ ودابا المشكل ان كل entraîneur كيجي كيبغي يبدا يعلم. كل entraîneur دابا داك سفيكو بغى يبقى يعلم عليهم، جا هذا تا هو غيعلم عليهم شي علم اخر. هذا غيقول لك انا ما تبدلت فهمتي؟ كل entraîneur غيبغي يطبق. دابا المشكل ان باقيين des joueurs اللي يقدر جا يقول لك هاد اللعابه ماشي ماشي، ولكن باقيين des joueurs اللي مزيانين، ولكن خاصك entraîneur، خاصك entraîneur. انا كنشوف la seule solution عند الراجا دابا شناهي؟ هي زيمباور، هو اللي يقدر يديبلوكي لهم la situation، الوحيد في العالم حاليا ك entraîneur هو زيمباور اللي يقدر يديبلوكي لهم la situation في الراجا، هو اللي كاين بالنسبة لي انا. دابا انت في نظرك l'entraîneur خصو يمشي، مشاكل تسييريه. يكون زيمباور actuellement. لا واش الاداره، لا لا لا، واش الاداره اسمعني مهدي، يكون زيمباور actuellement libre، نصيفطو مورا deux matchs هذا، نصيفطو هاد سابينتو مورا deux matchs نصيفطو. ويقدر ما ينجحش. يكون زيمباور هاد المشاكل، يكون زيمباور libre. كاين entraîneur اللي شوف مهدي باش نكونوا واضحين، un entraîneur avec une philosophie باينه، عارف راسو اش كيدير. توفيق، نبغي نرجع معك حاليا l'entraîneur سابينتو مع الفرقه، donc كيفاش تكلمنا على كيفاش غيكون التعامل ديال الادارة مع سابينتو؟ واش الادارة والمكتب غيبرروا الاخطاء ديالهم ب l'entraîneur في نظرك نتايا؟ انا كنقول شوف، الحل الوحيد اللي حاليا خصو يدار في الوداد الرجاء من هاد موكوين، حنا كنتكلموا على راه بجوج، راه شوف راه هما اللي فيهم مشاكل هاد العام بجوج. عطيني adjoint ولد الفرقة اليوم بجوج. adjoint كان جيني راه تقريبا اللي كان. دابا انا كنقول سابين دابا حاليا ما تصيفطوش اللي تيجوا تخلصوا كذا، لصق لي adjoint ولد الفرقه. ياك ما بغاوش يصيفطوا المدربين. وخاصو يتحمل معاه المسؤولية ديال داكشي. يتحمل معاه. ماشي يقول لك حكا راه l'entraîneur اللي كيقول لي، لا حيت كاين des adjoints كان راه ما كنقول لي، ما كيخليني نقول ليه والو. حتى لا الا مشيتي adjoint خاصك تحمل مسؤوليتك. شوف، ما بغيتيش تخلص وخايف من litige اخويا، غنريح معاهم بجوج وغنعزل انايا adjoint اللي مزيان وقريب للفرقة وقريب للدراري وغنحطو ياك، وتا هو يفرض الوجود ديالو ويقول الكلمة ديالو. الا بغاو الفرقة يمشيو بجوج، لما كانوا غيبقاو لا خلاهم بحال هكا بجوج. وفي نظرك انت هذا هو الحل؟ هذا هو الحل اللي كاين حاليا. adjoint oui ولد الرجاء اللي غيكون قريب من، في نظرك هو الحل باش هو الحل الواحد، الحل بهم الطريقة حاليا اللي كتلعب بها الرجاء ويكونوا النتائج ايجابية. هذا هو الحل. ما كنتيش خايف انك تصيفط l'entraîneur دابا، غتجيب adjoint، proposer لك adjoint تدخلو. ما بغيتيش اخويا، ديك الساعة تحمل مسؤوليته هو l'entraîneur. شنو هو الحل اللي غيدار؟ الفرقة ما غاداش وخلص الدراري، قلب على الفلوس. رئيس ما تقولش لينا ما كاينش كذا وتهز يدك وتصافي، وتقول لينا ما كاينش وتهز يدك، دبروا راسكم.